بهذا الفيديو راح تشوفوني وانا اشتري كاميرا جديدة. الله الله. يا هلا ومسهلا يا جماعة الخير، شلونكم؟ عساكم بخير وصحة وعافية. يا خلنا نعدل بس نفسي. ايش رايكم بس بالاحمر؟ ايش رايكم بغرفتي اللي راح اسوي لكم روم تور قريبا؟ بس اول شيء مضايفني بالانستغرام، يضيفني بالانستغرام، هذه صفحتي مالت الانستغرام، ضيفوني وتفاعلوا وياي، اقوى تفاعل. اوكي يا جماعة الخير، اول شيء انا مستانسة اني شريت كاميرا جديدة، مستانسة. متحمسه اني اشتري كاميرا جديده لان اوكي قاعد تقولوا لي تصويرك بروفيشنال، بس هالمره ابي ليفل اب. يعني راح اخذ كاميرتي القديمه اللي هي وايد صغيره على الكبر هذه اصلا، ولكن هذه الكاميرا ناريه قاعد تصور احلى ونفس كاميرا حصه اللي ما تتصور. ارجوك والله شو ما تخلص الكاميرا القديمه كل يقول تصوير زم انا من عشاق كانون. اوكي كان عندي نيكون ودائما اقول انا ما احب نيكون، بالفعل يوم غيرت لي كانون عشقتها. اوكي كلش مو دعايه حق كانون، بس كانون اذا بتتبنوني لكم صوت حق بلوجينج ابا بيرفكت. فارجوكم يا كانون اذا تبون تتبنوني راح تلقون احسن متبنيه لكم انا، لان صدق من عشاقكم خطافيه. I like you. اوكي اول كاميرا غيرت فكره لولو من سوني، لا اول شيء نيكون كانت تموت عليها، بعدين غيرت سوني حق بعدين خذيت كانون G7X Mark II، وراحت شريت نفسي، والحين شريت كاميرا جديده من كانون وراح اشتري نفسها، فللاسف شديد. لا بس صدق وين وين الكاميرا؟ وين الكاميرا؟ هيا بنا يا جماعه. جمال الحين راح نجرب، بما ان لولو راح تشتري كاميرا نفسي، بس قلت لها على الاقل لا تقلديني نفس العدسه، فبجرب في عدستين شويه يبعدون يعني في الطريقه هذه، وفي عزل هم وراهم. فواحد اثنين ثلاث، العدسه الاولى حبيتها وايد كيوت بعد، فاحسها مريحه حق البلوجينج. زين العزل زين؟ اي هي 3.5 3 اول مره اسمع 3.5 ل 4. المهم خلينا نشوف العزل. خليك 3.5 كان هو مكتوب برا. شلون نسوي زوم؟ لا بشوف انا اكثر ولا انا والحين العدسه الثانيه انا حسيت ان هذيك اقوى، هذيك احسن. ايه اوكي انا اخذ لحظه خلينا نسوي العزل. لا هذيك اوكي جمال والشرط هذا. لو نكسر الاسود في من ها حجيه بس ها مبروك نقول. ايه ما نسيت شيء وايد مهم وانا اصور الخواتم. احب الخواتم بشكل ما تتخيلونه، ما ادري شلون نسيت خواتمي، رحت اجيبهم ورجعت. ايش دعوه، حسيت رجعت للحياه الطبيعيه. هلا بالانتيكا والفنتيكا والجمال والكمال والحسب والنسب والرقه والنعومه. اوكي يا جماعه الخير، خليني اقول لكم قصتي. اول شيء انا كنت استخدم كاميرات كانون الصغيره هذه. ليش تبطلت يمه؟ يمكن لاني قاعد اصور الساعه 12 بالليل. اوكي طبعا هذه الكاميرا اللي كنت اصور فيها مع الايفون، كنت اصور بهذه والايفون، يعني فيديو اسبانيا، فيديوهات روسيا، فيديوهات امريكا، نيويورك، وهذيلا يعني كلهم كنت اصور فيهم هذه مع الايفون. لولو كم رقمها وايد حلوه وسهل حق البلوجينج، اي وايد يعني انصح فيها. زين يعني كانوا ضبطونا يا اخي، كلها انا اشتري واخسر فلوس. شيطان. المهم يا جماعه اسمها G7X اخر مارك، يعني اخر اصدار. اخر اصدار كنا مارك 3 مارك 2 شيء كذي. المهم هذا اخر اصدار، تشترونها وايد حلوه حق البلوجينج لانها تتشفس كذي وتصورون نفسكم، وايد حلوه وايد جميله، انصحكم فيها. للحين باخذها وللحين بصور فيها، وللحين هي صديقتي وايد احبها لان الصوت ممتاز، ما تحتاجون مايك وكذي. انا قلت ان انا بالاونه الاخيره وايد قاعد فنتق بالتصوير والحمد لله يعني قاعد اصير احسن، قاعد يعجبكم هذا صح؟ انزين وليش ما اطور؟ ليش ما اروح ليفل اب؟ انزين اني قاعد انزل واخذ زوايا مثل ما تشوفون يعني فيديوهات سابقه يا اخي. المهم يا جماعه فقررت اني صدق لاني انا وايد احبكم واحنا نكبر مع بعض شوي رقم يزيد رقم يزيد رقم. استانست لما وصلت 33,000 سبسكرايب، وايد تخيلون ايش كثر، ليش ببكي بس يعني لا جد. فيعني قلت ان احنا نبي نصعد مع بعض، انتم تدعموني، فانتم تساعدوني اني انا اطور محتواي، اطور تصويري، ان نصير مع بعض يعني احنا مع بعض. اوكي يا جماعه الخير راح نسوي انبوكسنج. فشنو الكاميرا الجديده اللي شريتها؟ اللي هي كاميرا كانون EOS RB. طبعا سيريس الار في ار عاديه، ار مضروبه، اوكي في ار وفي ار بي.
تقدرون تاخذون هذه وهذه، بس انا ماخذتها ار بي هني مكتوبه. طبعا هذه تفاصيل الكاميرا اللي انا شريتها. فيلا اسوي انبوكسنج، حدي متحمسه. بسم الله الرحمن الرحيم. خليني اقرا عليها، قاعد بالغ بس يعني بسم الله. يا جماعه لازم اقول لكم شيء وايد مهم. انا شاري البادي. شنو يعني البادي؟ بادي اونلي، انها كذي ما تجي معاها عدسه. العدسه شريتها بروحها عشان انا ابي رقم معين، لان في عرض لكم هذه مع العدسه، بس انا شخصيا ما استخدم هذيك العدسه، ما تعجبني فشريتها بروحها. بس ترى الكاميرا غاليه وايد، فحق فلوجينج بتبدون يعني شيء رخيص ممكن تبدون بهذه وممتازه. يعني قاعد تشوفون فيديوهاتي السابقه كلها فيها، يعني وايد احبها، وايد حلوه مزلقه وايد. المهم ترى يعني جميله جميله. ترى الحين قاعد اصور فيها، هذه الثانيه. طبعا هذه ما تحسها، خذيتها عشان اوريكم اياها وهي هني قاعد تصور. الشيء الثاني شريت هذه العدسه رقمها 1022 عشان احسها وايد حلوه حق فلوجينج. ما ادري بس يعني عجبتني، فراح اركبها الحين بالكاميرا، لان مثل ما قلت لكم الكاميرا بدون عدسه. طبعا تلاحظون الحجم وايد اكبر. يلا يا يلا طاطا مطاطا، لا طاطا بطاطا. ما نايمين يعني، انا خاف قاعد اصرخ. واو واو واو. تترى تترى كاميرتي الجديدة. الله الله. نفتح البطارية مع بعض. اتوقع هذا راح يصير اطول فيديو بالعالم. بسم الله بسم الله بسم الله، الصلاة على النبي. يا سلام يا سلام. سلم اهل مصر، كتبوا لي شو سالفوا وياي، وايد احب اللهجة المصرية. ايوه بقى كده. واو بسم الله. خلينا نبطلها. change the battery. what؟ والله ايه ده؟ ايه ده اللي كاتبينه ده؟ يقول لي ما في بطارية فلازم اشحنها. كنت مستانسة بوريكم. المهم اني شريتها. شوف الجمال، الدلال. صح ما اوريكم. اي معاها الشحن. مايك. تترى شريت مايك شكله نار. تدرون شنو اكثر شيء عجيب هالمايك؟ انه بدون بطارية. واخيرا واو واو يا سلام يا سلام. اوي عنونو صغير المايك يا جماعة، عنونو. ايوه اخاف بلو الحين ياخذه، قطوتنا بلو طبعا عباله. يا سلام صغير جدا جدا جدا. طبعا هو الحين ما فيها شحن، بس بنشوف يعني وين نركب المايك. هني نركب. لازم نركب هاي القطعة فوق، فهو راح يصير كذي، فبعدين راح اركبهم لما نشحن الكاميرا. صح اهم شيء اني شريت ميموري جديد. الميموري سوني سريع وسرعته عالية، و128 جيجا عشان مو كل شوي ابدل هذا وارتاح. اوكي يا جماعة الخير، حدي استانست ويا رب نتطور مع بعض، وهم انه مو بس نتطور مع بعض، هم انا احلم حياتي ان احنا نكبر مع بعض، وان شاء الله نوصل 100,000 قريبا جدا. مشكورين وايد على حبكم وعطائكم. لا ما لا اقول هالمقدمه، بس صدق والله مشكورين وايد واحبكم وايد جد جد، يعني احبكم. قاعد نكبر مع بعض. تعرفون هذه القناه كانت صفر كبرناها مع بعض، لا تنسون. مو انا كبرتها بروحي، احنا مع بعض كبرناها. وبالنهايه لا تنسون تسوون شير على جميع وسائل التواصل الاجتماعي، واللي حاب يدش عالم الفلوجينج نشروا له هذا الفيديو، خليه يشوف ويستانس وكل شيء. وبالنهايه كل شيء تبدي فيه حبه حبه شوي شوي وتشتغل، بعدها تكبر وتتطور. لو تبدي بهذا، لو تبدي بتلفونك او جوالك، هم شيء عادي. ترى بالنهايه مو كلنا صرنا فجاه واو وعندنا كاميرات ومعدات وفلوس، لا، كل شيء يبدي تدريجيا. وانا واثقه الانسان اللي يبي يصنع ويسوي شيء معين يقدر يسويه شوي شوي. كل شيء بالتدرج يوصل، افضل ما هو يصعد فجاه ويهبد على وجهه مثل ما نقول بالكويتي، يعني يطيح وينكسر بسرعه. لا، خليك مو فقاعه وتروح، خليك دايم موجود، لو تصعد شوي شوي وتدريجيا. وبالنهايه احبكم، لا تنسوا تسوون سبسكرايب ولايك وشير على جميع وسائل التواصل الاجتماعي. خلونا نوصل هذا الفيديو الى 2000 لايك. وتوجدها.